طلبوا مني الاخوان في لا اس ام اس ام لا سوسيتي ماروكان دي سيونس ميديكال باش نلقي لهم هاد المحاضره الافتتاح على اصلاح لا فورماسيون في ميدان علوم الصحه. هذا الاصلاح علاش جا؟ لانه كما تتعرفوا اول كليه الطب في المغرب فتحت ابواب ديالها عام 1962، هذه اكثر من 50 سنه. ثانيا في اوروبا عام 98 بدا ما يسمى بالبروسيسوس دو بولون، هو واحد التقارب ما بين الدول الاوروبيه باش يكون واحد التنسيق ما بيناتهم، وتكون المعادله ما بين الشهادات اللي تتعطيها كل جامعه وكل بلاد. وهذا البروسيسوس دو بولون انتهى في عام 2010 بواحد المنظومه اللي تتسمى ال ام دي، ليسانس ماستر دكتوراه. دونك وحدوا ما بيناتهم، واليوم في هذا البروسيسوس كاين 47 دوله في اوروبا زائد تركيا زائد روسيا. دونك هذا التقارب مكنهم باش يكون ما بيناتهم اعتراف متبادل اولا ما بين الشهاده اللي تتسلموا في كل بلاد، وثانيا مكنهم باش الطلبه ديالهم في لو كادر ديال واحد المنظومه تتسمى ايراسموس يدوزوا من بلاد بلاد. ودابا في اوروبا كلها ما كاينش شي تكوين اللي ما تيلزمش على طالب باش يدوز على الاقل 6 شهور في بلاد اخرى وفي نظام اخر. وهذا يعني في حد ذاته سي اون ريشيس كبيره بزاف، يعني تتغني التكوين. المغرب دونك ما كانش خصو يبقى خارج هذا السياق العام، لانه حتى حنا مرتبطين باوروبا بالخصوص، وخص الدبلومات والشواهد اللي تنعطيو يكون معترف بها. دونك كان خاصنا نخرطوا في هذه المنظومه. وبدا العمل عام 2003 جميع المسالك علميه اقتصاديه الى اخره، وبدينا نخمو في الاصلاح ديال علوم الصحه عام 2005. دونك تكونوا لجان على الصعيد الوطني جهويين، وهاد اللجان خدموا ونتجوا بزاف ديال الافكار. وعام 2006 مع الاسف حبس داك لو سيركوي، لانه تتعرفي بان الصحه عندنا جوج وزارات وصيه، عندنا وزاره التعليم العالي من جهه ووزاره الصحه من جهه اخرى. دونك حبس داكشي باسكو كان واحد سوء التفاهم. وفي 2013 عيطوا علينا باش نعاودوا نحيوا هذا المسلسل، وفعلا تجمعوا لجان وتجمعنا مع دي بروفيسيونيل، مع المهنيين على الصعيد الوطني، لا من ناحيه الطب ولا من ناحيه الصيدله ولا من ناحيه طب الاسنان. دونك عملنا ما يسمى بلو بروفيل، شنو هما الاطباء اللي تحتاجهم المغرب ل 20 سنه المقبله، شنو هما الصيادله، شنو هما المهارات اللي خصهم يكونوا عندهم 20 سنه مقبله، وشنو هما اطباء الاسنان كذلك ل 20 سنه مقبله. دونك هذا تتسمى لو بروفيل. من ذاك لو بروفيل ترجمناه بما يسمى لو ريفيرونسيال دي كومبيتونس، شنو هما المهارات، شنو هما الكفاءات اللي خص هاد المهنيين يكونوا عندهم. وهذوك لي ريفيرونسيال دي كومبيتونس فيهم لو سافوار، يعني شنو هما المسائل اللي تيخصهم يكونوا عارفينها. لو سافوار فير، شنو هما المهارات المهنيه اللي خصها تكون عندهم. وشنو هو لو سافوار اتر، كيفاش تيخصهم يتعاملوا مع الناس ومع الزبناء ديالهم مع المرضى ديالهم الى اخره. ومن بعد ترجمنا هذا الشيء برامج تكوين، وهبطنا من بعد لي موديول الوحدات الدراسيه. دونك هكذا عملنا هذه الخدمه، وما بقاش كما زمان اللي كان تنقولوا حنا داك لا فورماسيون سي ان ميل فوي، ستادير تراكم ديال الاختصاصات. حيدنا هذا الشيء، ولا في الحقيقه واحد المنظومه متكامله لوجيك كويرونت باش نكونوا هاد المهنيين الصحه. الوغ اللي دفعنا اوسي لهذا الشيء ماشي غير البروسيسوس دو بولون، هو انه منذ 50 سنه تغيرت الاشياء، تغيرت الديموغرافيه، تغيرت الامراض، تغيرت السوسيولوجيا في بلادنا. الطب على الصعيد العالمي تطور
وتغير بزاف. دونك كان خصنا حتى حنا نواكبوا هذه المسائل ونواكبوا المستجدات التقنيه المهمه اللي عرفتها هذه المنظومه، ونواكبوا كذلك الاثمنه الباهظه اللي ولات دابا لا سونتي تتعاني منها الى اخره. دونك هذا هو السياق ديال التدخل ديالي.